انت تعرف ان القاهرة فيها جامع اسمه جامع المسيح؟ زي ما بقول لك كده، وفي السيدة عيشة، بس للأسف مش كلنا عارفينه. تعال بقى احكي لك ايه قصة جامع المسيح ده. يلا بينا. يلا بينا. بص يا سيدي بقى، قصة الجامع ده بدأت سنة 1575، يعني من حوالي 400 سنة كده في مصر. كنا في عهد حكم الملك أو السلطان مراد الثالث العثماني. كان في والي كده اللي ماسك مصر ساعتها، كان اسمه الوالي المسيح باشا. تمام، احنا مش عارفين الراجل دوت اصلا كان من بوسنه ولا كان ديانته مسلمه ولا هو كان مسيحي. التاريخ لحد دلوقتي مش مدينا معلومه مؤكده عن ديانته او هويته. بس الراجل ده كل اللي عمله ان هو بنى الجامع دوت، والجامع ده سماه باسمه. والجامع ده هو عمله اكراما لكل العلماء في الوقت دوت اللي في مصر، لان مصر في الوقت دوت كانت مشهوره جدا بالعلماء وبالمؤرخين والناس التقيله قوي. وهو دلوقتي موجود في السيده عيشه، ووزاره الاثار كل شويه بتعمل له ترميم علشان تحاول تحافظ عليه. طيب هو اسمه ايه دلوقتي بقى؟ اسمه جامع المسبح. طب ايه اللي غير المسيح من المسبح؟ هي نقطه واحده. طبعا لان الاسم متدارج في الوقت دوت او المنطقه، حبوا يغيروا الاسم المسيح دوت عشان جامع المسيح شكلها، او يعني احنا كبلد فيها مسيحيين ومسلمين، فالاسم مش راكب على بعضه. جامع المسيح تحس ان الاسم كده ايه، بيكش شويه. فطبعا احتراما للاديان واحتراما الاخوه لبعض، فغيروا كلمه المسيح لمسبح. فهو دلوقتي اسمه جامع المسبح او جامع المسيح باشا. يلا اشوفكم في حكايه جديده وسر من اسرار مصر اللي انتم بتحبوها. السلام يا شباب.